السويق المتعارف عليه. الله يمسيكم بالخير. بداية الطلعة لازم نتزهب، لازم نتزهب من نسيم الشمال. تطلع معنا رحلة. جهز حالك. لا والله ان شاء الله الساعة 10. احنا حلفنا انك الليلة غير تخوي. تطلع معنا رحلة. جهز حالك. لا والله ان شاء الله الساعة 10. احنا حلفنا انك الليلة غير تخوي. تطلع معنا رحلة. جهز حالك. لا والله ان شاء الله الساعة 10. احنا حلفنا انك الليلة غير تخوي. تطلع معنا رحلة. جهز حالك. لا والله ان شاء الله الساعة 10. احنا حلفنا انك الليلة غير تخوي. تطلع معنا. عن ضيقة الخاطر نبي بر الشمال، الكبد من دبله ولاحقها لهد، ما دام رضانه يساقيها الخيال، ما عاد لي مجلس في وسط البلد، ما عاد لي مجلس في وسط البلد. نبي نشب النار ونصف الدلال، في فيضة كنه تبشر بالسعد، سجوا عليكم في تخاتيخ السهال. سيدنا وسلمك لله. وقفنا بنص الخط الحين، نبي نريح ونعيم الله خير ونصلي وناخذ لنا كاسة شاي وعقبه نكمل. كم باجي لنا؟ حول ال 500. 500 كيلو. يلا ها انتظر اخوي انا جو. هذول طال عمرك اللي قالوا معك هني لحالنا الساعة 12 بالليل. 12 بالليل اعطونا قرار. قالوا معكم. سلام والله، قراراتكم صارمة انتم. 12 بالليل انا بالشوف. الله يحييك. يا هلا يا هلا، خلينا نصلي ونعيم الله خير عقب نكمل المسيرة. ما في درج مفتوح. والله يا جماعة الخير جنني. شيل التيتر، نزل التيتر، ود التيتر، هذا التيتر. باب ورا اخر باب ورا. نزل نزل كله نزل. من مشينا وانت نزل فكو انت انت يا حين في دريل سوي بسرعه. سوي الحين ما في شبكه. يلا الحين يروح يمه يقول قر يحسب يفك. يلا يلا. اللي بكاس الشاي يجي الحين. شوف شوف شوف. ما شاء الله دم غزاء. دم غزاء. عز الله هذه غزاء بعيد عن شواربك الغزاء. ادري. اعطنا كاس يا ابو بدر. شربها ها يلا شرب. ان شاء الله. ترى بليز هذا حق 5 كاسات. احنا 4. واللي يشرب كاسته اول واحد ياخذ الخامسه. علينا انت. ايوه اي والله حق شاي الرجال. برثمه والله ما شاء الله. من هو اللي مات هو عطشهم يمشون؟ احنا والله. ليه؟ يا رجل اصبر، نبي ماء نبي ماء نبي ماء. مشتهين ماء التانكي احنا. اي والله. ومعنا علب، هذا معنا، هذا هو واجد، لكن نبي ماء الجيب. بس متى وقفنا بعد 160 كيلو. ترى لو سمعت واحد مات عطش وهو يمشي ترى عنا. والله انت. شوف ريدر واحنا نسولف. افتح لي. كنت بنشريس بالله ترى عبون ما بالحنفيه. لا والله. نبي ماء الروسان. احنا معبين اليوم فضينا التنك عشان نعبي. ايوه عشت والله. شوف صفاوة الماء. شوف زين الماء شوف. اي والله. شوف. ولا تشرب ماء قوارير. معنا. معنا. عندنا مونوبوي. الحمد لله على السلامة. 857 كيلو 3 أمتار ولا 30 متر. يا ربي لك الحمد. الحمد لله على السلامة. يا أخي مبين وجه المذنب. لا وين مذنب؟ مذنب شبعان النوم. لا يا حيفك والله ما نعرف يا خوي. اقول ثعورة بس.